اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب. شباب، اليوم عندي شيء مختلف وحلو. عندي بلتم لون مميز، ليمونيات، زين، حلال خط اول. ما احكي لكم على نعومتهن. شوفها قد شف اليد، باع شف ايد اكبر من عندها. حلال خط اول. الدجاجة بياضة والحلال مضمون وحلو. حلال الاخ ابو موسى الطائي، بعد ما يحتاج نوصف هذا لونهن. رايتهن سعرهن 110 وبيهن مجال للشراي. عنواني بغداد الحسينية مال الراشدية، واكو توصيل داخل بغداد حسب اتفاق المشتري. حلال خير من الله، صحته ممتازة.